السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم متتبعين ديالي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيت باش نشارك معكم هاد الشهده، كنتمنى تعجبكم تنال اعجابكم. تبعوا معايا المراحل، راه كتجي زوينه كتعجب وليدات. يلا تبعوا معايا المراحل. المكونات اللي غنحتاجو 3 الكيسان ديال الدقيق مغربل، عبرت بالكاس ديال العنبه. عندي 3 المعالق كبار عمرتهم ديال سكر حبيبات، وعندي كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الزيت. عندي بياض بيضه، وعندي غناخد قبيصه الملح، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، وعندي قشور الليمون. الا كان عندكم يابس ديرو، كان عندكم طري ديرو. انا كنت مدخله الفريغو. عندي خماره، وعندي فانيلا، وعندي بطاطا اللي سلقتها وقشرتها. وغنكملوا المراحل، تبعوا معايا. دابا غندوزو في الميكسور. عندي هاد البطاطا غنديرها، وغنضيف عليها الحليب، دابا غنزيدها الزيت، وغنزيدها البياض تاع بيضه، وغنزيدها القشور ديال الليمون. دابا غنزيدو الخميره اللي درتها في ربع الكاس ديال الحليب، ذوبتها وغنزيدها لهاد الخليط اللي درت الاول، وغادي نخلطهم. نزيد الفانيلا، غنزيد نصها ونصها نخليه تنكملوا به المراحل. ودابا غنزيدو نكملوا المراحل. ودابا غنزيدو السنيده على الدقيق، ونزيدو خميره، ونخلطوهم مزيان. ونزيدو لهم نزيدو لهم هادشي اللي طحنا، ونبقاو نخلط. وكنبقاو نخلطوها مزيان حتى تولي لنا بحال هكا، وينسجم كلشي. ونزيدوها شويه الدقيق حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا. انا كدرت 3 الكيسان. دابا الكاس الثالث الرابع غادي نزيد بشوي بشوي تنحصل على القوام اللي بغيت على حساب الدقيق. الا كان كيشرب تقدر تهز لكم مع 3 الكيسان، 3 ونص حتى ل4. المهم نتوما كتجمعوا تخلطوا تتحصلوا على القوام اللي بغيتو. والمليحه راني زدتها
ما كنت كندير ما قلتهاش ليكم. ودابا ملي جمعنا العجينه انا هزات ليا 4 الكيسان ونص. نتوما على حساب الدقيق ديالكم اللي كان كيشرب كتولي بحال هكا. المهم تولي بحال هكا. كندهنو يدينا بشويه الزيت ونغطوا العجينه ديالنا بحال هكا. المهم وكنغطوها بلاستيكه ونخليها تتختمر تضاعف الحجم ديالها ونرجعو نكملوا المراحل. ودابا من بعد ما اختمر ضاعف الحجم ديالو غادي نقطعوهم كويرات متساويين. ندهنو يدينا بالزيت باش ما يلصقش لينا وكنكوروهم كويرات متساويين ونحطوهم في البلا ديالنا اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق وحيدت داك الفائض ديال الدقيق. كنبقاو نقطعو كويرات متساويين ونحطوهم متباعدين من بعضياتهم. ندهنو يدينا بالزيت باش ما يلصقش لينا العجينه في يدينا. العجينه ما خاصهاش تكون قاصحه وما خاصهاش تكون مطلوقه بزاف، هي كتكون بحال هكا. ودابا من بعد ما كورناهم وقاديناهم في هاد البلا اللي عندي غنخليهم حتى يخمروا عاوتاني يطلعوا بضعف الحجم ديالهم ونرجع نوريكم كيفاش ولا ونكملوا المراحل ان شاء الله. دابا ملي ضعفت لينا العجينه خمرات غادي نديروا لهاد المشروب الغازي غندهنوها به. نتوما اي مشروب ممكن تدهنوها به، اي واحد يكون بياض ولا كما كان لونه، اي مشروب غازي حلو ندهنوها به فهو كيزيد يخمرها ويعطيها هشاشه اكثر. ما نضغطوش عليها، غير نحاولوا ندهنوها ما نضغطوش عليها باش ما تهبطش. نبقاو مستمرين كندهنوها كامله وغنعاودو نغطوها واحد ما كاينش شي 5 دقائق. غنشعلو الفران نخلوه يسخن مزيان ونرجعو ندهنوها تاني بالخليط الاخر اللي موجوده ليها. تابعوا معايا. ودابا مني دازت 5 دقائق كنعاودو نجو ندهنوها بالخليط. عندنا صفار بيضه معلقه ديال الحليب ونص فانيليا اللي كنا خلينا ونخلطوه مزيان. وغندهنو ندوزو ندهنو الشهده ديالنا.
كنبقاو ندهنو مستمرين بحال هكا. دهنوها مزيان. الفران درتو يسخن، خصو يسخن مزيان. نكملوها في الدهين، ندهنوها مزيان. على هذا الشكل. ندهنو كلشي، الجوانب كلهم ندهنوهم. وصافي دروكا غنكملو الدهين وغنديها للفران. ندخلها للفران، غنشعل عليها العافيه من التحت ونقص عليها ونخليها طيب. وملي طيب نوريكم الشكل ديالها كيفاش غيجي ان شاء الله. ملي طابت لينا وخدات هذا اللون، انا خليتها في الفران 30 دقيقه. خدات معايا 30 دقيقه ديال الوقت. من الفوق خليتها من الفوق والعافيه مهيله من التحت. طابت وخدات هذا اللون وخرجتها. دابا غنسقيها بشويه العسل، حيت انا ناقصه ليها السكر. نتوما اللي بغيتو ديروا كتر، كنتو كتبغوا الحلاوه غادي ديروا كتر السكر، واللي بغى يدير فيها الشوكولات راه يديروا. انا ما درتوش، كل واحد اش كيبغي يدير. انا درتها غير بلا شوكولات. كل كبيره تقدري ديري فيها قطعه ديال الشوكولات. الوليدات كيبغوا الشوكولات. وغنزينها بحال هكذا. هي راه كتجي رطبه، راها دايره رطبه، ما مع العجينه ديالها ما كخصهاش تكون قاصحه. وكنزينوها. انا الا بغيتو تزينوا بالكوك زينوا، بغيتو تزينوا الفواكه انا درت ليها كاوكاو. كل واحد باش بغى يزين. وغنقطعها معاكم وغتشوفوها كيفاش كتجي. تبارك الله راه كتجي منفوخه وطالعه. هانتوما كيفاش كتجي. شي تبارك الله راه كتجي دايره رطبه. العجينه مع ديك البطاطا حتى هي كتزيدها سميتو داك المشروب الغازي حتى هو كيزيدها. كتجي طالعه وكتجي رطبه من الداخل. هانتوما كيفاش كتجي رطبه. هانت تبارك الله بحال الاسفنج. ونتمنى تعجبكم، تنال اعجابكم.